في موضوع منفصل وعلى غرار باقي أقاليم المملكة، تمت يوم أمس بمدينة بوجدور احتفالات وأنشطة مخلدة للذكرى 58 لتأسيس القوات المسلحة الملكية، حيث تم بمقر الحامية العسكرية ببوجدور تنظيم حفل بهيج بهذه الذكرى المجيدة، تم خلاله توشيح العديد من الضباط وضباط الصف والجنود. تم بهذه المناسبة إقامة حفل على شرف ممثلي السلطات المحلية والمنتخبين وأعيان المنطقة.